صباح الخير في الاول وإذا غادي تورينا كيميرا السكين وتخدمها غير الفلون 6 سر كراميل نسعة دقيقة 6 ساعة 3 لافاني الكاس سكر 3 نفس يفكي 9 نسلي اللي كونسونطري و9 مثلا استخدمت 6 غنجيبو السكر هاد نكماصيت الكاس سكر وندير غتخدم هاد الكاسرون تدي في السير غادي كراميزي غادي واحد بمسيرو اللي تاع نفس يفكي وندني غتسال ما داركم وحدس مي دارك ما تدنكيس مثلا نشعلو يفكينا ديالكم مثلا سكرني غادي كدي في السي مازال جدي في السرير مثلا 6 مدايرنا غزقت انتي دار داكي نتناروي بيان رويت بيان استطماط 3 لافاني هكا غادي نتناول اسنانو 3 بواطاكي يفكيني السليم كونسونطري ثان حصامي اللي ثمرت نغوليش مولاش ذا ثمرت مثيكي خممت سكوار ممكن بقى خممت 6 غنجاوين في الحساب بكن تحمل من سكوار فوالا تنخمم مثلا خدمنا لينا بتنيرون بيان تسكالو كنت تاخد تاع كاسون تدنا حسنت مشريار لما ديو غير الكراميل كنستخدم الثمن نستخدم حمد كان كاس هاد كاسرون نقسم تاع السوفانو ديو غير الكراميل ثاني يفكيني غادي تبويع غادي مي بويا الكما سنسخسي مثلا سكر غادي في التين فيه سكر غادي تفاثير مازال شويه ميفسد وغير دافا السكر نايض كيفسير مازال سنانو شويه هذا ما يكسك شحال كاين دخلت انا داخل الكراميل تاعه يفكيني غادي انا ندير التركير مثلا كنت التركير مثلا الكراميل هذا يبوع مثلا كدير فيه مثلا في هاد الكراميل مثلا بس سخسيت مثلا توري عند مول ورا سماد الفلون مثلا ميبر كراميل هنايا هاي مثلا هذا نسمير تاع داخل مولا كيف إذا سمعت خدمت نقاتل كيفاه كاينين غاتا يبا داكيا تيدين كستكا فوالا مي بوي فكيا كيا هاسن تسميت كنشطح على داخل كي حدا تربيت تما شافت يا شطح كنا كذا فوالا غنكون تكيا وشوف نتبدل ملادينا كيا نمتسكا فهو بتملح كان
هذه تبيان هكا وتمثل تسكني تجبد اللازم هكا هذا غادي نتكسو فيه ترسيل كان بنا سمر المود مزري قرارة مي قرا برد نسمر وهنا دخلك مثلا كان بنا مسمر غير المود ثاني قور ثلاث سميرة هو كي هذا دخلك مثلا سمر عطونا كني أروح ثملاني لندك يا كذا يفكيني كلا فانا كذا يفكيني سلي سمر عطني ترضيع ثلاث هذه يبوك تتسكن مشي هذه مثل بلاكير تخمم 8 حمان أبري بيتهم 8 حملة دايرة مثل واقية مولاقية لا الفلايقة ذي دايرة مثل خبا مناقية مثلا المولنيا كي دايرة خبا من حمان أتوقع من مثل الفول أتشال مثل الفول هذي حمو حصار الفول وكنت مثل حما خلال ديجري 9 نغنكشر 160 هذا رغواقية داخل الفول 100 ديبا غادي تكسر تواري مثل أبري غنغوم صبابيا ألومنيوم نخدم مثال خلا بما نردك واش كنت دير في داخلك كنت خسر تغوم متكي كطع الفول وشرا سود سفلو كتغي ديال سفلا با خلاص بابيون ألومنيوم مثلا غا الفول دياب مي با تغ غا مثلا رخت الفول تبويت هذان مثلا كثر يقولي تطحرت كيف مش طحتك مثلا كثر رخت الفول دياب مي با تنسكن مثلا الفلون غبوع مثلا كتدن كيس مثلا ياخد الفول تدن كيس مثلا الفلون غبوع سكيبوع وقبل تكساس هذا غسر مسككيه مولاش تدن تحسم تيبوع ثان مثلا الفلون غبوع وسع مثلا طفي سوا نفس ساعة 16 دقائق داخل الفول ميبوع ثم مثل تكسير غادي يسميط مثلا على الفريجيدير تغرغو مثلا الفلون غير وساكي ثوري صماض ثنا لو فريجيدير تنشطحني تقرنا حمرة سوفلي مثلا حمرة تك سوفلي بيض مثلا نقمر الفريجيدير قم ساعة سنيت تنكيس خدمت بابي في المكان مثلا عملت مش مثلا مثلا الفريجيدير تحت الفريجيدير مثلا نقم مثلا الفريجيدير هذه يسميط سنت ساعتين صدق بالفريجيدير مثلا نقم مثلا الفريجيدير غمرت البابي فيلم واش كنت تحت الفريجيدير هذه سميط مسمار غندنوها المثلا كنت تسكن مكيه مثلا تورا الفلوني مسمار كصحتي دك فريجيدير اسنسى دك المسكه كيراري وفكان فيه مثلا تدن السميره داخل هكا مثلا الفلون غير وسكيه مثلا وزمعه كنت تسمع مقارنين خاطر مقارنين يلومي تخماص تاوي وفغا يخسر كفريت سنا كنت تمشط حكي هثان مثلا كدي فما يشكي تاثنا قران ها مثلا الفلون غير وسكيه تسمع كنت يعجب هذه بديتنا ان شاء الله بقى على خير باي باي.